خلصنا الجاست ان تايم، وقلنا من التولز اللي موجوده فيها اللي هو البول سيستم والكونتينوس فلو او الوان بيس فلو والتاكت تايم والكانبان. دلوقتي عايزين نتكلم عن الجيدوكا اللي هو الضلع الثاني الكبير اللي استخدمته المصانع اليابانيه خاصه مصنع تويوتا في ان هو يقضي على الويست، فاستخدم حاجه اسمها الجيدوكا. يعني ايه الجيدوكا؟ زي ما احنا شايفين في الصوره كده، دي الماشين دي بتشتغل مانيوال، يعني لازم يكون واقف عليها عامل علشان يشغلها، فده بيسميه ايه؟ بنسميه مانيوال. طيب في ماشين تانية بتشتغل ازاي، او المكنه التانية بتشتغل ازاي؟ بتشتغل اوتوماتيك. اللي في النص دي بتشتغل اوتوماتيك، بس لازم اكون انا واقف قدامها عشان لو حصل اي حاجه لازم الحق وما يحصليش اي ديفكت، فبنسميها اوتوماتيك. لكن المكنه دي مش محتاجه حد يقف معاها. ليه بقى؟ لان فيها جهاز انذار بيقول ان في عطل موجود فبتقف المكنه، وبالتالي هي عندها سيلف مونيتورنج، مش محتاج فيها بني ادم. اسمها اوتونوميك، زي الاوتونوميك نيرفس سيستم اللي احنا بنسمع عنه في الجسم، لا ارادي شغال لوحده. فبنسمي العمليه دي اوتونوميشن، اللي هو دمج الماكينه مع الهيومن انتليجنس. طبعا الهيومن اللي عمل كده عشان يوفر وقت ويظبط الامور، والمكنه هي اللي بتقف لوحدها وتجيب الحاجه الايه المعطوبه. عشان انا انفذ النظام ده عملوا حاجتين. اول حاجه عملوا حاجه اسمها اندون انذار، وعملوا حاجه اسمها بوكايوك. والصوره بتاع البوكايوك دي تديك فكره شويه عن الموضوع، ان اللعبه دي كل حاجه بتركب في مكانها، ما ينفعش حاجه تركب مكان حاجه. زي مثال الموبايل، الشيب بتاعت الموبايل ما ينفعش تركب الا بطريقه واحده فقط لا غير. انت ما تيجي تحط السيم كارد مش هتركب غير بطريقه واحده، وبالتالي انا بمنع انك انت تعمل اي ايرور لانها مش هتركب غير بالطريقه دي. طيب خلينا ندي ابلكيشنز على الهيلث كير عندنا، ازاي هنستخدم الاندون والبوكايوك في ان احنا نقلل من الويست. الاكزامبلز الموجوده عندنا زي في الصوره دي اللي احنا شايفينها، ممكن يديني الارم سيستم او اندون سيستم فور كاستمر سيرفيس. يعني مين اللي هيدخل مثلا العياده الدور القادم، او السي تي، انت في انتظار السي تي، فانت كده بتنظم الايه العمل بحيث انه يبقى في تايم ريجولار ومحدش متاخر وكل واحد بياخد الوقت المطلوب منه. او مثلا الصوره دي العيانين اللي بيدخلوا الحمام وحصل له اي حاجه داخ او مش عارف ايه، ما يعرفش يعمل حاجه، خاصة انه ضعيف ويك، فممكن بس يسحب الخيط ده كده يدي انذار عند الممرضة في النيرس ستيشن، ده انذار. او مثلا في يد العيان وهو في السرير بتاعه مفيش عدد كتير من النيرسز، ممكن يتك على المريضة اللي في حالة الامرجنسي اللي هو عايزها. والاخر مثال اللي هو الشاشة العامة اللي بتتحط في الاي سي يو، علشان خاطر انا ما اقدرش اقعد كل الناس تعمل مونيتورنج على العين، فانا بحط شاشة مجمعة تجيب لي الشاشات كلها قدامي في النيرس ستيشن، وبالتالي انا اقدر ابص على الالارم، سواء كان احط بقى الالارم اللي انا عايزه بتاع البلاد بريشر، بتاع الاس بي او 2 اللي هو نسبه الاكسجين، او الهارت ريت، واقدر احط الالارم اللي انا عايزه عشان الحق العين في الوقت المناسب. ده بالنسبه للاندوم. بالنسبه للبوكايوك، يعني ايه بوكايوك؟ يعني ميستيك بروفنج. انا باكد عليه انت ما تعرفش تعمل خطا، يعني مستحيل انك انت تغلط. زي السيم كارت كده لازم تحطها بطريقه معينه. الصوره دي بتعبر يعني كلام واضح انك انت مش هتعرف تحط القطعه دي ابدا في الحته دي. القطعه دي لها حاجه معينه لها خاصه ومش هتعرف تركبها. الابلكيشن بتاعها في الهيلث كير زي مثلا انظمه الميديكال جازز، الاكسجين والهواء والشفط والنيترس اوكسايد. البين دي ما تنفعش تدخل غير في الجدار ده او في القطعه دي، عاشق ومعشوق. دي ما تركبش هنا ودي ما تركبش هنا، مستحيل، عشان ما تعملش نسبة خطأ وتحط النيترس مكان الأكسجين والأكسجين مكان النيترس، دي تبقى مصيبة. في كمان في الهيلث كير برضو بنستخدم الكهرباء طبعا، لأن عندنا انستروم كتيرة ممكن يجبرك على انك انت ما تعرفش تغلط وتحط الفيشة دي غير بطريقة واحدة فقط لا غير. انت يتهيأ لك ان الاتنين دول قد بعض، لا، في فتحة من دي أصغر من دي ودي أصغر من دي، يعني ما تنفعش تركبها غير بطريقة واحدة، مش يمين زي شمال، لا تقلبها لفوق زي تحت كده، لا، مفيش الكلام ده. يبقى أنت تركبها بطريقة معينة بحيث إن دي تبقى أسيف طريقة. يبقى أنا كده اتكلمت في الضلعين الأساسيين عن الجاست إن تايم
والجيدوكا. الجاست ان تايم اتكلمنا فيها على البول سيستم والكونتينوس فلو والتاكت تايم والكانبان. والجيدوكا اتكلمنا فيها عن الاندون والبوكايوك. الوسائل دي هم الضلعين الرئيسيين اللي بيستخدمهم مصنع تويوتا في ان هو يقلل بيها البروسيس تايم او الوقت المهدر، وعشان يتعامل مع التايب اوف ويست اللي احنا سميناها واللي هم بيسموها المودة. لكن في تولز تانية برضو استخدمها علشان يحسن الخدمة وبرضو يقلل من الويست، اللي هي الفيجوال مانجمنت، وده هنتكلم عليها في المحاضرة القادمة.